مرحبا سي. صافا بخير؟ كيداير يعني الامور؟ مرتاح. Voilà. Donc, حنا اليوم دايرين هاد اللايف هادو pour répondre à vos questions concernant les trois matières de l'économie, l'organisation des entreprises, la comptabilité ou l'économie générale. بزاف ديال les étudiants كانوا كيسولوني في البريفي كيقولوا لي بغينا استاذ ديال ليكونومي واش شنو هي لاشين اللي كتنصحنا بها في ليكونومي. فوالا هو الاستاذ قدامكم، لاشين ديالو سميتها مول ليكونومي. بغيت اي واحد تيشوف هذا اللايف هذا يدخل لديك لاشين ويدير ابوني ويتفرج في لي فيديو، ولا عجبوك لي فيديو دير جيم وبارطاجيهم. ما غتلقاش احسن من هاد لاشين في ليكونومي. طرتي نزلتي انا نقولها لك، وماشي زعما حيت معنا الاستاذ هنايا ولا هادي. هذا الاستاذ راه تيخدم معايا سنوات وسنوات، ودخل لاشين ديالو وتفرج في الفيديو ديك الساعه رد عليا الاخبار. شوفوا اللي كنقول لكم ليكونومي، وهو الكونت انستغرام ديال الاستاذ. الا بغيتو تسولوه صيفطوا ليه دي ميساج اون بريفي راه يجاوبكم سور بلاص. مي افون سا حنا دايرين هذا اللايف على ود هادشي. دونك الا عندكم دي كاستيون تقدروا تسولوا دابا اون ديريكت، ونخليو السي ياسين يدوي معكم وحتى هو يقول لكم شنو عنده. Alors, même قبل ما نبداو les questions ديالنا، donc d'abord j'espère que tout le monde m'entend très bien parce que ما عنديش une très bonne connectivité, donc je fais de mon mieux. La première des choses c'est que واخا تكون دماغك فيه بطاطا ما يمكنش ما تفهمش ليكونومي بالطريقه اللي غنشرحها لك. il suffit انك غير تدخل لاشين هز لا فيديو aléatoirement، هز فيديو اللي عجباتك وراك عليها كليكي الدرس فاهم وما فاهموش، vous allez le comprendre d'une manière très simple des exemples زوينين بالدارجه وبلي زيكزامان. دونك دايور غادي نبداو انا واستاذ احمد لي زيكزامان ناسيونال، l'examen 2019 2018 et comme ça vous allez pouvoir comprendre كيفاش الوطني يتحط. غنوريكم حتى لا سانتيز اللي غتحط، غنوريكم الطريقه باش تجاوبوا لي دوكيمون اللي غيقدروا تحطوا المعلومات اللي خاصك تعقل عليهم باش تمشي الوطني واجد. اكثر من هكا جو بونس كو ما كايناش شي طريقه اسهل باش تجيب اون تري بون نوت 17 في ليكونومي. سي كيلكو شوز دو تري ديفيسيل جو لو سي، مي الا خدمتي في الطريقه اللي غنوريها لك vous allez la voir. و با مال من التلاميذ اللي عندي جابوا 17 و سيتي تري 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 سامبل. Donc, Anna, je suis là pour toutes vos questions. Si vous avez des questions, je vous écoute. Voilà, donc, كيف ما قال لكم الأستاذ ياسين، أنا والأستاذ ياسين كنخدموا سنوات وسنوات. كيدوزو عندنا تلاميذ، كاين ميم اللي كيجيبوا أكثر من 17 هذه في ليكونومي، كاين اللي كيجيبوا 20 سور لا كونتابيليتي، في لورغانيزاسيون 18 حتى ل 20 17. المهم ديما نخدم غير بلا ميثود اللي غنعطيوك في لي فيديو اللي كنبوبليوهم بيان سور في لاشين يوتيوب، وكون عاني مع راسك. غير هو خاصك تعاود داكشي كما قال لكم الاستاذ ياسين. حنا هاد السيمانه انا غنحاول دو مون كوتي نكمل البروغرام بالنسبه للجي او ونبدا الامتحانات الوطنيه، وبالنسبه للجي سي يصبروا عليا واحد شويه، راه مازال غنلوح لهم الماتشين ولا كونطابيليتي اناليتيك، ولا بقى لي شويه الوقت راه غنحط لهم الدوره الاولى ديال لورغانيزاسيون ديالهم. دونك غنرجعوا لي كيسيون ديالكم سي فوز افي دي كيسيون. فوالا انت بحال شنو le sujet probable يحطوه. Je viens de voir Ahmed, je vais la répondre. Alors pour le sujet اللي يقدر يتحط هذا العام في السانتيز، بحال دابا هذا العام comme vous le voyez كاين le problème ديال الكوفيد 19، mais c'est impossible يتحط في الوطني. Je vous dis pourquoi. Parce que الوطني déjà préparé d'ores et déjà محطوط depuis le mois février. Donc ما يمكنش يبدلوا الوطني وما يمكنش يسهلوا. دونك حيدوا من بالكم هاد الافكار هذه. دونك الوطني يبقى محطوط. لا بوليتيك بودجيتير ما غتحطش. شي تلاميذ جاو عندي قالوا لي ربما غيقولوا كو بو فير ليتا بور سوفي ليكونومي فاس او كوفيد 19. انا بيرسونيلمون جو بونس ما غيتحطش دي انفورماسيون على لا بوليتيك بودجيتير باسكو تحطات العام اللي فات، سي سون نورمال. ما يمكنش يحطوا دو بوليتيك بودجيتير متابعين. هذا العام 100% غيحطوا الموضوع ديال لي زيشانج اكستيريور. vous allez me dire علاش؟ باسكو سي vous l'avez remarqué مؤخرا كان خرج مولاي الحفيظ العالمي وقال il faut revoir le projet ديال تركيا. علاش حنا دايرين ان اكور دو ليبر ايشانج مع تركيا وخاسرين معاها ابوبري 20 مليار ديال الدرهم؟ يلا سنينا لاكور ان 2006 ما بين 2006 2018 حنا خاسرين 20 مليار، ça n'a aucun sens. فطلب منا نعاودوا الوثائق ونعاودوا لي زاكور مع تركيا. و جو بونس هذا العام غيتحطوا لي زاكور دو ليبر ايشانج، يعني لي زيشانج اكستيريور. ولقيتوني يلاه دابا كملت لي زيشانج اكستيريور في لا بالانس دي بايمون باش ندوز معكم لا سانتيز. دونك هذا العام جو بونس غيكون سانتيز على لي زيشانج اكستيريور وكيفاش المغرب يقدر يربح ويشجع لي زيكسبورتاسيون ديالو بارابور aux accords de libre-échange اللي داروا مع plusieurs pays. J'espère que j'ai bien répondu à votre question. Voilà, et c'est la raison pour laquelle آخر مرة العالمي
دوا على القضيه ديال البيم وقال لهم بيم الا بغاو يكملوا في المغرب راه خصهم يبداو يحطوا دي برودوي ماروكان ماشي يبقاو يحطوا غير لي برودوي ديال لا تركي باش يلاه يقدروا تما حيت ما واحد لقيتهم ما بقيناش كنستافدوا منهم حنا. دونك لا دوزيام كيسيون لي ressources principales des administrations publiques. Les ressources principales des administrations publiques. Alors, plusieurs ressources عند الدولة bien sûr. Il suffit أنك تدخل la vidéo ديالي اللي كتبت فيها la politique budgétaire, le budget, la loi de finances. إلا دخلتي لها غتلقى بأن الدولة عندها principalement deux types de ressources. كاينين des ressources ordinaires تيجيو كل عام. وكاينين des ressources extraordinaires ولا نسميو حنا des ressources non courantes. نبداو بلي ressources ordinaires. فيها les recettes fiscales. Ou les recettes fiscales فيها نوعين ولا فيها on va en vérité quatre types. كاينين les recettes directes يعني les impôts directs بحال l'impôt sur les sociétés الضريبه على الشركات و l'impôt sur le revenu الضريبه على الدخل. كاينين les impôts indirects بحال la TVA quand vous allez مثلا le supermarché vous achetez un produit تتكون انت خلصتي de manière indirecte la TVA للشركه والشركه va récupérer هذيك la TVA وغتعطيها للدوله état TVA récupérable état TVA facturé. Je pense que Ahmed a déjà خدم معكم هذه la partie. Vous avez ce qu'on appelle le TIC ou la TIC, la taxe intérieure de consommation. كاينين certains produits بحال مثلا الشراب بحال مثلا الكارو donc des produits spécifiques تتكون عليهم واحد الضريبه اضافيه تتسمى la taxe intérieure de consommation كاينه حتى في الغازوال. كاين عاوتاني لي droits d'enregistrement ملي غتبغي تحفظ شي ارض لي تامبر تما داخلين في لي روسيت فيسكال وكاينين مثلا بون جينيرالمون هادو هما المداخل الاوليه ديال الدوله. وكاينين دوطخ روسيت لي روسيت نون فينانسيير يعني نون فيسكال اكسكوزيموا نون فيسكال ما عندهاش علاقه بالضرائب. الدوله عندها دي مونوبول كوزيمار لا سميتو لا سي ان اس اس لو ان سي اف هادو سي سون لي زونتربريز ايتاتيك الدوله تاخذ عليهم سكون ابيل دي برودوي دو مونوبول et de participation les entreprises ديالها. عندنا عاوتاني لي روسيت ديفيرس ديال لا ام دي جي اس ليسبري سبورتيف حتى هي تمشي للدوله ديريكتومون. vous avez عاوتاني les dons et les legs. Les dons هما lorsque des pays étrangers تيصيفطوا لنا سيدي التبرعات بحال الدول ديال الخليج et les legs lorsque quelqu'un meurt شي واحد تيموت il laisse واحد لو تيستامون وهذاك لو تيستامون تيكتب فيه comme quoi il veut léguer واحد لا بارتي للدوله. Donc de manière générale des recettes fiscales, impôts directs, impôts indirects, vous avez des droits d'enregistrement et vous avez d'autres recettes extraordinaires. Pour la vidéo غتلقى عندي l'explication très simple très claire تولي انت احسن من le comptable ديال الدوله. Voilà, donc la question suivante. وقيلا جاوبنا على هذا جا ديال نوها لي سوجي بروبابل في السانتيز لي سوجي بروبابل فو كيستيون لا عندكم دي كيستيون فو كيستيون حطوا لي كيستيون ديالكم باش انا نحطهم ايبانغلي وباش نشوفوهم حيت الا ما كنتوش تحطوا لي كيستيون ما عندناش نكونوا في هذا اللايف هذا وغنحبسوا نشوف حالتنا. دونك سي فوز افي دي كيستيون مرحبا باليو يلا. دونك قلنا لي سوجي بروبابل في السانتيز. Et les échanges extérieurs, je suis plus que convaincu, les échanges extérieurs, Inch'Allah. Alors, l'État-providence. Alors, l'État-providence ou l'État gendarme. Je pense qu'il y a une question, Ahmed, je pense que tu l'as vu. L'État gendarme, l'État-providence. Alors, je m'explique d'abord, je n'ai l'État-providence. Alors, l'État gendarme d'abord. Je n'ai pas l'État gendarme. D'abord, nous savons qu'il y a beaucoup de problèmes économiques. Principalement, vous avez le chômage et l'inflation. Les deux problèmes. Il y a des économistes, même les économistes classiques, Adam Smith, David Ricardo, ou autres économistes néoclassiques qui disent que l'économie قادرة أنها تحل المشاكل راسها. لو مارشي يقدر يحل لي المشكل راسو بدون تدخل للدولة. احنا ما بغيناش الدولة تبقى dehors de l'activité économique. Le marché يقدر يحل لي المشكل الشوماج والمشكل de l'inflation si nous patientons. إلا تسنينا شوية الوقت. Donc هنا بغينا l'état gendarme, l'état régalien. L'état gendarme هو l'état اللي غيدير la sécurité, la défense et les services de base مثلا بحال l'infrastructure صافي. Mais le problème فين كاين؟ c'est que في 1929 طرات لي اون كريز مونديال وهاد لا كريز مونديال خلات دي زيكونوميست اخرين بحال جون ماينارد كينز يقول لنا خاصنا لانترفونسيون دو ليتا باش نحلوا المشكل الشوماج والمشكل ديال لا دوموند طاحت. Que va faire l'État? Il va distribuer des revenus, il va distribuer des pensions, غادي يخدم عباد الله غيعطي للشركات des subventions باش لا دوموند تحرك باش لاكتيفيتي ايكونوميك تزاد باش لا كروسونس ايكونوميك حتى هي تطلع والشوماج ينزل. دونك خاصنا l'État qui intervient, خاصنا l'État providence qui vient du verbe to provide,
To provide, ça veut dire donner. L'État va consommer, va investir, va épargner, باش تحرك l'activité économique, et c'est le principe de John Maynard Keynes. Voilà. Donc, je reste même à partie 4 l'économie. Oui, je vais continuer toutes les parties. Alors, on s'appelle les échanges extérieurs. Je pense les questions, la question très importante, l'effet multiplicateur ou l'effet accélérateur. J'allais, Ahmed. بلاتي احنا وحده بوحده ياسين بلاتي سي فو بلاي جو بيان شين بور لا كونطابيليتي تا صاحبي تا راه تا وسط لا كونطابيليتي وسط هذا الشيء سير الضرير هاد لو كونت هذا دخل غتلقى لا شين سميتها احمد النوري دخل راه فيها كلشي هاد لاش كاع الناس اللي هنايا كيدخلوا لديك لا شين كاين عندك دو شين هنايا كاينه لا شين ديال احمد النوري فيها لا كونطابيليتي اورغانيزاسيون كاينه لا شين اللي سميتها مول ليكونومي ديال الاستاذ ياسين وهو اللي معاك دابا سميتو اون ديريكت. Voilà, donc monsieur, je vais dire un exercice, synthèse. Oui. Voilà. La question, l'équipe va dire, Yassine. Oui, la question est très importante. Alors d'abord, la plupart des profs de l'économie me l'effet multiplicateur, l'effet accélérateur, et je ne sais pas pourquoi. Alors je m'explique. Alors d'abord, on a dit à l'état de providence. شنو قلنا على l'état de providence هي l'état اللي غادي تدخل في l'activité économique. ياك يعني الدولة اللي غتستثمر. دابا ايماجيني إلا الدولة خرجت 1 مليار بغات تستثمروا. هذاك 1 مليار une partie غتمشي لي ménages sous forme de revenus, une partie غتمشي les entreprises sous forme de subventions. هادشي غيشجع la consommation وغيشجع l'investissement. اشنو يطرى l'activité économique غتحرك ياك. دونك الفلوس غدوز لي ménages غيكونسوميو وكاين اللي غيشد الفلوس وغيزيد عليها شي بركه وغيمشي انفيستي بها مثلا. الشركات هما غينفيستيو. Qu'est-ce qu'on va voir? On va voir que les revenus تزادوا, la consommation تزادت, l'investissement تزادت, اش غيطرى le PIB. Le PIB تا هو غادي يتزاد. دونك شحال خرجت الدوله؟ خرجت 1 مليار. شحال ولات في البي بي؟ تقدر تولي ولا 10 المليار. دونك هذاك 1 مليار اللي خرجت الدوله il s'est multiplié en passant à travers les agents économiques la richesse اللي خرجت الدوله 1 مليار يقدر يولي 20 مليار 30 مليار il s'est multiplié. هذاك الشيء علاش تنقولوا بان الدوله مزيانه تدخل في لاكتيفيتي ايكونوميك باسكو الا خرجت 1 مليار يولي 20 مليار دونك سميناها ان effet multiplicateur. ملي جات لا نوسيون ديال l'effet multiplicateur keynésien. دابا شنو هو l'effet accélérateur? L'effet multiplicateur عنده علاقه ما بين l'investissement étatique و le PIB. إلا شفتي l'investissement ديال الدوله حرك البي بي effet multiplicateur. ولكن إلا الدوله زادت لي revenus, إلا زادت لي revenus غتزاد لا consommation, إلا تزاد لا كونسوماسيون غيتزاد l'investissement غتزاد لا دوموند, إلا تزاد لا دوموند عاوتاني غيتحركوا لي revenus ولا تحركوا لي revenus غتحرك لا كونسوماسيون ولا تحركت لا كونسوماسيون غتحرك لا دوموند لا تحركت لا دوموند غيتزاد لومبلوا زاد لومبلوا غيزاد لي revenus. Qu'est-ce que vous avez remarqué? كاينه علاقه ما بين الدوموند وما بين لي revenus. إلا لي revenus تحركوا غتحرك لا دوموند ولا تحركت لا دوموند تحرك لي revenus. هذا هو l'effet accélérateur. كاينه واحد لاكسيليراسيون غتبقى تحرك ما بين الريفوني ولا دوموند وما بين لا دوموند و الريفوني وغتبقى اون ريسيبروسيتي غادا من هنايا سميتها effet accélérateur. Donc l'effet multiplicateur من l'investissement le PIB و l'effet accélérateur من الريفوني la demande ومن la demande revenu. Voilà les conditions de mobilité des facteurs. Oui, هادو داخلين في la cinquième condition de la concurrence pure et parfaite. Alors la concurrence pure et parfaite d'abord c'est un marché qui n'existe pas. رجع la vidéo ديال les régimes de marché عندي vous allez la comprendre. ميمكنش يكون un marché de concurrence pure et parfaite parce que فيه خمسة les conditions irréalisables. La dernière condition سميتها la mobilité. Et je vais vous prouver que c'est impossible. شنو هي la mobilité؟ هي التنقل, حرية التنقل. أن les facteurs de production مثلا أستاذ ياسين أستاذ أحمد والماتيريال ديال أحمد والماتيريال ديالي أنايا il peut se déplacer من بلاصة لبلاصة من شركة لشركة من بلاد لبلاد. مثلا أنا مسيو ياسين عندي ان صالير دو 5000 درهم بغيت نمشي لواحد الشركة Y عندها صالير 7000 درهم. Est-ce que je vais trouver l'emploi sur place immédiatement بلا ما نسوبي لو شوماج؟ C'est impossible. Est-ce que je peux prendre la machine ديالي ونديها من المغرب لفرنسا بلا ما نخلص فيزا؟ Impossible. Est-ce que je peux أنا نمشي لفرنسا بلا ما نخلص فيزا؟ Impossible. Donc est-ce qu'il y a une mobilité parfaite? Non, il n'y a pas de mobilité. هذاك الشيء علاش le marché de la concurrence pure et parfaite ما فيش une mobilité à 100%. Wijdan, vous pouvez le rappeler l'effet multiplicateur. Je pense, j'ai obtenu là de la question à Khoya Yassine. On est déjà grâce à une économie. Voilà. Donc pourquoi grâce à une économie immobilisée, les entreprises font recours au chômage partiel? Ouais,
ما تشبهش لي la question. Pourquoi grâce à une économie immobilisée, les entreprises font recours au chômage partiel? D'abord, ما كاينش شي حاجه سميتها chômage partiel. Je pense si تهضر على le fait ان الشركات تعتمدوا على les immobilisations اكثر. C'est tout à fait normal parce que les immobilisations ça coûte moins cher par rapport au coût de travail. Le travail coûte plus cher que la machine. Donc il a quand l'entreprise investit les machines اكثر غتنقص le travail وغتدير ce qu'on appelle l'emploi partiel. Mais ça n'existe pas un chômage partiel, je suis désolé. Les parties ou les chapitres اللي كيتحطوا في ايكو جينيرال بالنسبه للجيسي. tous les chapitres من غير je pense circuit économique ما يتحطش بزاف عن GC mais tous les chapitres سواء المارشي les agrégats l'inflation le chômage les régimes de marché ما عندكمش الكالكول la politique monétaire la politique économique politique budgétaire ما عندكمش الكاري ماجيك ou les échanges extérieurs ou l'ouverture كل شيء يتحط في GC. Oumaima Taddi, vous pouvez réexpliquer لا اختي اميمه اللايف راه غنخليه وعاودي تفرجي فيه حيت الا بغينا جينا نشوفوا نعاودوا لكل شيء هنايا راه نبقاو في حاجه وحده كندور دونك اللايف راه غيتحط وعاودي تفرجي فيه. Les conditions de mobilité des facteurs, c'est le transfert possible des facteurs d'une activité à une autre. Oui, ça y est, c'est une facette possible. Je m'explique. Maintenant, une machine peut être utilisée dans deux entreprises. C'est une mobilité. Mais انك تشد اون ماشين وتهزها من واحد الشركه ا وديها لشركه بي ما كايناش اون موبيليتي بارفيت. ما يمكنش تهزها بلا كو دو ترونسبور، ما يمكنش تهزها بلا ما تلقى مشكل من دوله لدوله باسكو كاينين دي ريستريكسيون كاينين دي فيزا كاينين دي كونترول. لا موبيليتي هو انك غتقدر تنقلها من بلاد لبلاد ومن شركه لشركه وانت كذلك لو ترافاي تنتقل من بلاد لبلاد ومن شركه لشركه بلا ما تخلص والو بلا ما تبقى اون شوماج بلا فيزا بلا والو. اي سي اون شوز امبوسيبل. سي لا ريزون بور لاكيل ما كايناش اون موبيليتي. Voilà. Monsieur le Maroc, les importations, que les pays sont fermés pour courant. Alors premièrement, toutes les marchandises يتبلوكاو في هذه الازمه اللي حنا فيها. Et n'oubliez pas que déjà عندنا un stock. وهذا لو ستوك اللي عندنا كيف لا اكسبليكي مسيو العالمي il peut aller jusqu'à 8 mois. Donc المغرب يمكنش يكون يلاه غادي importer les produits essentiels. D'ailleurs, شنو هما لي برودوي اللي غيامبورتي المغرب دو مانيير كاتيجوري؟ هما دي برودوي اللي ما تيتصايبوش المغرب، مثلا واحد النوع من الشوكولا، واحد النوع من لي برودوي، واحد النوع مثلا من لي ماشين ما عندناش في المغرب، واحد النوع من لي ماسك، لي ماتيريال دو برودكسيون، ماتيريال ديال لي زوبيتو. كاينين دي ماتيريال تيجيبوا من برا ولا بلوبار دي ماتيريال اللي يحتاجوا من المغرب ديجا عنده في ستوك، فواكه، خضره، بطاطا، الحوايج، كلشي كاين ديجا في ستوك. دونك يا اسي دو ستوك. دونك مسيو واش ضروري نركزوا على لاستيسيتي ونخدموا فيها دي زيكزارسيس وكاين l'élasticité دونك l'élasticité انتم بليكم بجوجكم لا ميم كيسيون. وي في الوطني ايكونومي il y a pas d'élasticité, c'est le programme ديال 2008. les profs اللي تيخدموا l'élasticité ce sont des profs اللي باقيين في 2008. حنا اوني في البروغرام ريفيرونسيال ديال 2014. il n'y a pas d'élasticité. Donc les faiblesses du commerce extérieur. Alors, quel pays? Si vous parlez du Maroc, il y a beaucoup de faiblesses. Premièrement, la production marocaine n'est pas compétitive. Je ne n'est pas compétitive. Il est vrai qu'un produit zouin. Il est vrai que le prix la qualité inférieure par rapport aux produits étrangers. Si vous prenez un produit marocain et un produit chinois, vous trouverez que le produit chinois est le produit marocain. Donc, il y a le mouchkil de la compétitivité qualité ou la compétitivité prix. Deuxième des choses, la production des nalash, elle est de faible qualité parce que maintenant, une main d'œuvre qualifiée. Donc, ça نلعبوا على la formation, نلعبوا على l'éducation, نلعبوا على la formation continue des travailleurs. Et d'autres problèmes, بحال مثلا si vous prenez les accords de libre-échange ديال المغرب تيتبازا surtout على l'Europe, sachant que avec Europe بوحدها عنده 90 مليار déficit, Europe بوحدها 90 مليار مع سميتو les États-Unis عندهم à peu près 30 مليار déficit. Donc le Maroc n'a pas un produit compétitif, n'a pas une formation adéquate et il ne choisit pas très bien les partenaires commerciaux dialogue qui sont des pays trop développés par rapport à son économie. Voilà. Donc it's AO qui doit s'il vous plaît synthèse ردوينا على اخويا حتى يتونجستر اللايف عاود تفرج فيه. واش لو كاري ماجيك كيتحط هي دوينا عليها راه تدوي على الاستاذ ياسين. دونك نمشيو نيشان لا كيسيون. بلا
Monsieur Carré Magique, je pense Youssef, sur l'examen de 2016, la session rattrapage. Et vous allez trouver le carré magique, ou sur la vidéo d'hier, a déjà douché le carré magique, la politique économique. La caisse de compensation. Avant de répondre à Hajar, بغيت نجاوب كوثر لا خصك تخدمي العام كامل. صافي حيدوا هاد الفكره ديال ركزوا على البروميير سيمستر ولا دوزيام سيمستر، راه كما قال لكم السيد ياسين ليكزامان كان محطوط قبل ما نجلسوا، دونك هما حطوا فيه العام كامل. فوالا. La caisse de compensation. Alors, la caisse de compensation, ce sont des charges ديرهم الدولة باش تساعد بهم les ménages, surtout les ménages. Alors, صندوق الدعم شحال هادي كان تيدوي على 4 لي برودوي. كان لي برودوي بتروليي الغاز ليسونس، وكانوا لي برودوي ديال السكر ولا فارين والغاز. هادو هما لي 4 برودوي اللي كانوا في لا كيس دو كومبونساسيون سنة 2012 2013 2014، وكانت تكلف الدولة 50 مليار. سيتادير كان لو بلافونمون، كانوا لي برودوي ما تيفوتش واحد لو سيغتان بري. مثلا الغازوال ما تيفوتش 9 دراهم، ليسونس ما تيفوتش 8 دراهم ولا 9 دراهم، مثلا لا فارين ما تفوتش 5 دراهم. هذه هي لا كيس دو كومبونساسيون، سي اون بارتي من البودجي ديال الدوله اللي تدعم سيغتان برودوي اللي هما دي برودوي دو غروند كونسوماسيون بحال لو غاز لا فارين اي لو سكر، هادو هما اللي بقاو بثلاثه. واكطويلمون لا كيس دو كومبونساسيون باقا فيها 23 مليار، يعني من هنا العوام الجايه يقدروا يحيدوا السكر، يقدروا يحيدوا لا فارين، وتولي لا ليبر كونكورونس ما بين لي برودوي. لا سانتيز بور لي جي سي. لا سانتيز بور جي سي شادي نقول لكم حاولوا تلعبوا على الانفلاسيون. ما عرفتش انا العام اللي فات حطوا لي زيشونج اكستيريور، كنت قلت لكم العام اللي فات غتحط لي زيشونج اكستيريور وتحطات لي زيشونج اكستيريور في جي سي. هذا العام يقدروا يحطوا الانفلاسيون، مي جو سوي با انكور سور. حتى الاخر نقول لكم شنو يقدر يتحط. فوالا. اي بور لي جي او واش كاع لي شابيتر كيتحطوا في الناسيونال؟ شوف الشيء اللي تيقول غيتحط هاد لابارتي وهاد لابارتي ما تحطش، هذا راه دماغو فيه شي حاجه ماشي هذيك. والوطني دائما خصك تلعب على لي دو دوسي، الدوسي الاول الدوسي الثاني. بعض المرات دو مانيير تري غار ما تيحطوش الموندياليزاسيون ديرني شابيتر، وما تيحطوش السيركوي ايكونوميك، مي بارفو تيسولوك دي كيسيون فري و فو على هاد لي شابيتر. حتى حاجه ما تبنى يحطوا دي كيسيون فري و فو وما يحطوش لك ان دوكيومون عليهم. دونك لو كاري ماجيك جاوبنا عليه على الحبسه كيتحط فوالا. لا كيسيون اللي كيبان لي كيتعاودوا راه ما كنحطهمش، حيت الا جاوبنا عليهم ما نعاودوا. سوجاسونت. الوغ كاينه لانفلاسيون العاديه والانفلاسيون سوجاسونت. شكون هاد الامور هاد لا كيسيون؟ سي كوا لو نون ديالو؟ ايوب. الوغ مسيو ايوب، فو سافي المغرب ملي تنبغيو نحسبوا لانفلاسيون تنحسبوها على لي برودوي اليمونتير ولي برودوي نون اليمونتير، وانت عارف بان المغاربه تيكونسوميو بليزيور برودوي. واش يمكن لينا نحسبوا لانفلاسيون على كاع لي برودوي في المغرب؟ امبوسيبل. اشنو تنديروا؟ تناخذوا واحد لو باني، واحد السله فيها اهم لي برودوي اللي تياخذوهم المغاربه، فرماج، حليب، بطاطا، خيزو، برودوي اغريكول، برودوي نون اغريكول المهمين. تنشدوا هاد لي برودوي، واحد 1000 برودوي، وتنشوفوا اسكو لو برودوي الثمن ديالو تزاد ولا نقص. هذا هي لانفلاسيون، دونك لا هوز دي بري جينيرو. شنو هي لانفلاسيون سوجاسونت؟ تنشد هذاك لو باني وتنحيد منه واحد لي برودوي ما لايقينش. شنو هما دي برودوي ما لايقينش؟ هما لي برودوي اللي الثمن ديالهم تيبقى يطلع ويهبط بزاف، تيخربق، مره يطلع مره يهبط مره يطلع، لو بري ديالهم ني با تري ستابل. وكاينين دي برودوي اللي حنا مدعمينهم بحال لو غاز والسكر ولا فارين. هاد لي برودوي الثمن ديالهم ديما فيكس ما تيتبدلش، اكوا سير نحسبوا تنحيدوا من الانفلاسيون. ولي برودوي اللي الثمن ديالهم تيبقى يطلع ويهبط بحال لو بترول، بحال شي با الروز، بحال لو كافي، الثمن ديالهم او نيفو انترناسيونال تيبقى يطلع ويهبط بزاف. دونك تنشد لي برودوي العاديين تنحيد منهم هاد الجوج، لي برودوي اللي الثمن ديالهم تيطلع وتيهبط بزاف، ولي برودوي اللي هما مدعمين تنشد هاد لي برودوي تنحيدهم، تيبقاو لي غير لي زوطخ برودوي. الا حسبت عليهم لانفلاسيون غتسمى لانفلاسيون سوجاسونت. دونك شنو هي لانفلاسيون سوجاسونت؟ هي لانفلاسيون كي فا اكسكلور لي برودوي اللي عندهم دي بري فولاتيل تيبقاو يلعبوا بزاف اي لي برودوي ادمينستري. في هذا المومنت بغيت نقول لك بان راه غندير فيديو فلاشين كنشرح فيها شنو الفرق ما بين جي سي والجي او كلشي بكاع الديتاي ديالها. لمياء كانت عندنا في ليكول. مسيو شنو يقدر يتحط في سانتيز من غير لي زيشونج اكستيريور؟ يقدر تحط لا بوليتيك مونيتير، باسكو مؤخرا لا بنك سنترال طيحت لا ريزيرف مونيتير، لا ريزيرف اوبليغاتوار رداتها من 5 ل 2%. دونك عندنا اون بوليتيك دو ريلونس في المغرب. عاد زيد عليها ان بنك المغرب طيحت لو طو ديريكتور رداتو من 2.25 ل 2%. دونك تقدر تحط لا بوليتيك مونيتير، مي جو نو سوي با فريمون سور. سيركوي ايكو كيتحط rarement.
وجدان. Facteur exogène, facteur endogène. Vous n'avez pas ça في programme, mademoiselle. Vous n'avez pas ça في le programme. Ce sont les facteurs de la croissance exogène, la croissance endogène. Vous n'avez pas ça في le programme. زاد ياسمين مسيو احمد واش يمكن لينا نلقاو بارفوا لو طابلو دو ريسمون ما كاينش ليكيليبر. لا هو نورمالمون طابلو دو ريسمون وكلاسمون الا كان كامل وسطر على هاد القضيه هذه. كيفاش الا كان كامل خصهم يكونوا 4 ديال لي ماس في لاكتيف و3 ديال لي ماس في الباسيف. ما يمكنش ما يخرجش ليكيليبر. مي شنو هي القويلبه اللي كيديروا لكم اكثريه في الامتحان الوطني انهم ما كيكملوش. مثلا نعطيك اكزومبل لاكتيف موبيليزي شنو فيه l'actif total شنو فيه l'actif mobilisé le stock les créances trésorerie actif كيجيو هما يجيو كيعطيكم مثلا غير les créances و l'actif immobilisé le stock و trésorerie actif كيطيروها ما كيعطيوهاش ليك وكيجيو الباسيف كيعطيكم كابيتال بروب وديت على موين تيرم وديت على كور تيرم. دونك نتوما شنو كتسحابوا يحسب لكم بان راه هادو خصهم يخرجوا لكم ليكيليبر الوغ كل راه ناقصه واحد لاماس اللي هي trésorerie actif. دونك في هاد الحاله واخا ما يخرجش ليكيليبر راه عندك صحيح غير هو الا كان الطابلو كامل راه ضروري خصو يخرج ليكيليبر. Voilà, donc j'ai chauffé la question. Please enregistrer le live. اي لا لا غادي انغيستريوها ونحطوها في سميتو. استاذ واش خاص بلاتي نشد هاد لا كيسيون هادي باش ما تمشيش ليا. فوالا واش خاص نحفظوا لي ديفينيسيون شنو هما لي ديفينيسيون؟ Non, ما تعاودش على الديفينيسيون باسكو لي ديفينيسيون تحط عليهم واحد 0.25 بوان سي دي نيمبورط كوا. حفظي لا ديفينيسيون ديال الشوماج ديال لانفلاسيون سوجاسونت ديال شنو هي لا زون دو ليبر ايشونج اونيون دوانيير. مي زعما الا يحطوا اون سول ديفينيسيون ما تعاودش على 0.25 وتخلي 19.75 كيحطوا فوالا كيقدروا يحيدوا حتى الستوك. المهم شي اليمون كيحيدوه ماشي غير الستوك بوحدو. بروف كيل سون فوالا كيماش لي لي زيليمون اللي مهمين في لو ديفلوبمون. فوالا دي كيسيون ديسيونيل دونك اخويا ياسين. الوغ صراحه الديفلوبمون درس طويل فيه دي زيليمون مهمين. شنو هما لي زيليمون اللي خصك تركز عليهم؟ مثلا شنو هما لي زانديكاتور دو ديفلوبمون بحال لي دي اش لانديس دو ديفلوبمون هيومان. هذا ركزي عليه مزيان وركزي على لي زانديكاتور دو سو ديفلوبمون les indicateurs humains, les indicateurs sociaux, les indicateurs économiques. Donc, l'IDH, les indicateurs de sous-développement, on ركزي على les théories. La théorie de Rostov, la théorie d'Emmanuel Arghiri, la théorie de l'Ukhraine. Donc, les théories de sous-développement ou les indicateurs de sous-développement ou l'IDH, هادو هما ثلاثة les choses اللي ضروري يحطوهم في الوطن. بالنسبة للموندياليزاسيون تيحطوا غير لي مانيفيستاسيون. Les manifestations, c'est-à-dire كيفاش تقدر تعرف واش كاينه موندياليزاسيون ولا ما كايناش موندياليزاسيون. Ce sont les accords de libre-échange, les opérations de fusion, les opérations d'internationalisation. Ce sont des choses qui prouvent que كاينه mondialisation qui تحطوا مرة في الوطن. Donc il nous reste 20 minutes. الله يرضي عليكم اللي عندكم des questions وحاولوا ما تعاودوش les questions. انا ما كنعاودش les questions. Donc شنو هما لي بارتي اللي في les échanges extérieurs؟ Les échanges extérieurs مهمين حيت يحطوا عليهم بزاف في الوطني. Premièrement خصك تعرفي les approches théoriques. Donc le libre-échange ou le protectionnisme. في libre-échange تعرفي la théorie des avantages absolus ديال Adam Smith, théorie des avantages relatifs ديال David Ricardo وتعرفي le protectionnisme éducateur ديال Frédéric List واللي فيه tarifaires, les barrières tarifaires ou les barrières non tarifaires. هذه الأولى. Deuxième chose خصك تعرفي la balance des paiements, تعرفي ديري calcul ديال le compte des transactions courantes. انا غدا غنلوح لكم هاد لابارتي هادي ان شاء الله يلا كملتها وتعرفي لي زانديكاتور اخرين بحال التو دو كوفرتور لو سولد كوميرسيال تيرم ديشانج ريال وتعرفي لا تكنيك دي موندر كاري y est égal à x plus b كيفاش تحسبي a كيفاش تحسبي b وكيفاش ديري اون انتربريتاسيون. Tu peux confirmer quoi de la question فايتة déjà خويا ياسين؟ Prof quels sont les éléments les مهمين في le développement mondialisation؟ والحاجه غيتا غادي ندير دي فيديو على كل شيء. دابا يلا وصلت لي زيشانج اكستيريور. Alors, prof, quels sont les éléments مهمين في الديفلوبمون؟ Oui, on vient de faire la question, Ahmed. Très bon. Les thèses de وقيلا هادي دويتي عليها, faut les apprendre par cœur. لا, ne les apprenez pas par cœur. عرفي غير les étapes اللي كاينين. عرفي بان كاينه l'étape الاولى, ce qu'on appelle l'étape pré-établie على قبل le décollage, qui le démarrage, qui le décollage, qui a la maturité ou qui a l'ère de consommation de masse. حفظي غير السميات ديال les étapes, الترتيب ديالهم. بلا ما تحفظي la définition ديالهم, ça ne sert à rien du tout.
orga on doit apprendre باش تحفظي les définitions لا غلط هذا كديروه بزاف l'orga ما كتحفظش l'orga ما كتحفظش واش لا contrepartie de la masse monétaire واش هما هي réserve internationale. Alors شنو هما les contreparties de la masse monétaire انت حاول تفهموا. Ça veut dire ça répond à quelle question منين جايه الفلوس. C'est-à-dire الفلوس اللي كاينه في الزنقه اللي دايره عندنا كاملين لا ماس مونيتير شنو سببها باش جات. لا ماس مونيتير عندها ثلاث اسباب. سوا باسكو لي بنك عطاو دي كريدي دونك الفلوس خرجوا من لي بنك لي ميناج و لي زونتربريز تتسمى لي كريونس سور ليكونومي. Le fait أن la banque أعطت الفلوس les ménages ou les entreprises تسمى créance على l'économie sur l'économie. الطريقة الثانية هي من البنكة ولا بنك المغرب تعطي للدولة الفلوس تسمى créance sur l'administration centrale. والطريقة الثالثة هي منين حنا تنجيبوا الدوفيز من برا. الدوفيز ملي يدخلوا من برا غيتحولوا درهم تسمى réserve internationale net ou la avoir extérieur net. Donc il y a trois contreparties. Les créances sur l'économie, créances sur l'administration et les réserves internationales nettes. Loi de finances 2019-2020. دخل الدوكيومون دخل لا فيديو ديال لا بوليتيك بودجيتير غتلقاني حطيت لك ليكزامان اللي غيتحط في 2020 والاعداد ديال لا لوا ديال 2020 بالارقام احفظهم غتلقاهم في الوطني. Donc on aura Monsieur Ahmed, on aura les décisions stratégiques sont importantes parce que malgré les profs, les décisions stratégiques. شوف هما sont importantes تعرفيهم حيت كينفعوك في السانتيز الا بغيتي تكتبي في السانتيز اما نورمالمون في لو كور راه ماشي ضروري يديروا معاك البروف حيت باين لي ديسيزيون استراتيجيك سا ريليف دو لا ديريكسيون جينيرال وباين اصلا استراتيجي ما يمكنش يجيبها واحد كيزدنا الكرطون في لونتربريز دونك هما مهمين وراه كاينين 3 تيب دو ديسيزيون الا رجعتي لا فيديو ديال لوغا عطيهم غير هو كينفعوك كيف ما قلنا في لا سانتيز ماشي يسولوك فيها كيسيون ديريكت. ياسمين كانت عندنا العام اللي فات السياسي دابا راه واقيلا دايره بي تي اس جو بونس سيل تو بلاي فوالا راه هي اللي جاوبنا لا كيسيون ديالها. غيتا لا مسيو غادي احمد رجع لي ليميت ديال لا بوليتيك دو ريلونس اي دو ريغور جو بونس واحد الدري سميتو ايمان واقيلا 0.94 لا مازال ما وصلش لا طمر انا غادي بالترتيب دابا وصلنا غيتا مسيو غادي دير دي فيديو دو موندياليزاسيون و ديفلوب قلنا لك راس البطاطا قلنا لك فوالا دونك دابا وصلنا العذراوي هذه ليتيديونت اللي كانت عندنا في سميتو كانت عندنا في فوالا العذراوي بروف داك l'ouverture de l'économie voilà دي لا كاستيون واش خاصنا نشوفوهم ولا شنو لي زيليمون اللي مهمين فيهم. Alors, les degrés de l'ouverture économique ou les accords les degrés de l'intégration. إلا كنتي تهضري على les accords تعرفي بان المغرب دير واحد 4 les accords على المينيموم تعرفيهم. دير accord مع l'Union européenne, accord d'association, دير accord مع تركيا, accord مع امريكان و accord مع لا شين. عارفي لي غير هاد الربعه وعارفي لي شحال واصل لي زيشونج شحال واصل الديفيسيت مع اوروبا مثلا وصلنا لناقص 105 مليار مع تركيا ناقص 20 مليار مع سميتو مع امريكان واحد ناقص 30 ومع لا شين وصلنا لناقص 48 مليار. الا عرفتي هاد لي زانفورماسيون سي با مال. دونك ايوب قال لي واش غدير معنا الماتش فين والكونط اناليتيك اي سيدي غنديرو معاكم يصبر واحد شويه خصنا نكملوا البروغرام ديال الجو حيت مازال ما كملش باقا فيه لاناليز ديكسبلوطاسيون اللي غتحط هاد السيمانه. واش لي زانديكاتور المهم لي زانديس سانتيتيك داخلين في الاكزامان بالنسبه للسي. وي عندكم لانديس باش ولا سبير فقط باش ولا سبير باش كونتيتي ولا سبير كونتيتي ودخل لا فيديو ديالي ديال لانديس سانتيتيك غتلقاني درتهم بواحد الطريقه سهله باش تعقل على لا سبير تدير لا فورمول 1000 ولا لانديس باش دير 1101 دخل vous allez voir une technique très jolie. يا وليد كاينين دو شين كاينه لاشين الاولى سميتها مول ليكونومي غتدخل لها غتلقى استاذ ياسين بحال ما غتلقاه كيشوفك دير ابوني فعل الجرس ودخل تتفرج. كاين دوزيام شين سميتها احمد النوري وغتلقاها في هذا لو كونت انستغرام تدخل غتلقى بزاف ديال اللعيبات سميتو دخل حتى هي دير لها ابوني وفعل الجرس وبارطاجيها مع صحابك. حتى لي دو شين راه عندك. Monsieur les limites de la politique de relance et
Alors, هذه كيسيون زوينه وخاصها شويه الشرح. alors سمعيني مزيان. نبداو دابور لا بوليتيك دو ريلونس. شنو هي لا بوليتيك دو ريلونس؟ هو ان الدوله غتعاون الاقتصاد. باغا تعاون الاقتصاد اش غدير؟ غطيح الضرائب، غتنقص لي غوسيت، وغتزيد المصاريف لانفستيسمون ولا تزيد لي ريفوني. ياك اش غيطرا؟ غيوليو المصاريف ديال الدوله اكثر من المداخيل، غتولي عندك ان ديفيسيت. ها الاولى، ها المشكل الاول، ولا عندك ديفيسيت بيدجيتير، والديفيسيت بيدجيتير غيعطيك المشكل ديال لونديتمون. غتولي الدوله خصها تاخذ لونديتمون. اي نوبليي با كو لونديتمون دزنا من 50 مليار ل 100 مليار ما بين 2011 و 2019. 100 مليار دولار. Troisième chose, c'est que الدوله ملي غدير لا بوليتيك دو ريلونس غتحرك الفلوس، غتحرك لا كونسوماسيون ديال لي ميناج، غتحرك الانفستيسمون، غتطلع لانفلاسيون relativement. Troisième des choses, c'est que الدوله الا دارت لا بوليتيك دو ريلونس غادي تاخذ كريدي من برا، والكريدي خاصك تاخذ على قبلو كريدي اخر باش تخلصو، ولي زانتيغي تيتزادوا، ولي شارج تيتزادوا، ولي ديبونس تيتزادوا. يعطيك سون ابل ان سي فو بروني واحد لا بتيت بول ولوحه على شي منحدر، ديك لا بول va s'agrandir, غادير لك une avalanche. Lorsque l'État prend un crédit, il va prendre un autre crédit pour payer le premier endettement, ce qu'on appelle effet boule de neige. Deuxième, cinquième élément خايب, c'est que الدولة ملي غدير la politique de relance غير خصها تاخذ فلوس، تقدر تسلف من برا، ها هو effet boule de neige، وتقدر تسلف حتى من الداخل. الا الدولة بغات تسلف من الداخل غتمشي للمارشي دي كابيتو وغتبيع لي بون دو تريزور ديالها وغتاخذ لا ليكيديتي. لي زونتربريز ما غيلقاوش الفلوس من الدوله، غتاخذ لا ليكيديتي. لي بنك ما يبقاش عندهم فلوس، ما غيقدروش كيفاش يعطيو دي كريدي، لو طو دانتيري فا اوغمونتي، والشركات غياكلوا الضغط باسكو ما غيلقاوش لي مويان دو فينانسمون، سكون ابل ايفي ديفيكسيون. شنو هي ايفيكسيون؟ هي الازاحه. سي كو الدوله ازاحت الشركات، اللي زا ايكارتي، ما خلات لهم والو، خدات لهم فلوس كامله. وحاجه اخرى سي كو الدوله الا دارت لا بوليتيك دو ريلونس من بعد غتولي خاصها بز منها دير لا بوليتيك دو ريغور باش ترد الفلوس، ولا دارت لا بوليتيك دو ريغور غتطلع لي زامبو، ولا طلعت لي زامبو واحد الوقيته لي ميناج غيطلع لهم الدم وغيقول لك بوركوا جو في كونتينيي ا بايي لي زامبو ساشون كو الدوله اشاك فوا تزيد ليا لا تي في اي، مره تزيد ليا لامبو سور لي سوسيتي، مره تزيد ليا لامبو سور لو ريفوني. ان سيغتان مومون لي كونتريبيابل اللي هما حنا اون فا ريفوزي دو بايي لامبو. علاش؟ باسكو ترو دامبو تو لامبو. Voilà, donc si يوسف كيقول لي واش يقدروا يحطوا دو سانتيز في الوحده، لا خويا سانتيز وحده اللي كتحط يا اما في لا استراتيجي لا كروسونس يا اما في لا جي ار اش، لا بالنسبه للجي سي لا بالنسبه للجي او. L'union douanière هي واحد l'étape ديال l'intégration économique. Alors vous savez l'Union européenne كي تجيكم واحد 27 دوله متحدين، هاد 27 دوله باش يتحدوا خداو من 1951 حتى لدابا. La première étape, nous avons l'intégration, nous avons la première étape, c'est ce qu'on appelle la zone de libre-échange. Quelle est la zone de libre-échange? Il y a 5 ou 7 دول تيتفقوا على انهم يبقاو يبيعوا لبعضهم السلعه بلا droit de douane ولا ينقصوا droit de douane. تيبقاو يبيعوا بعضهم لي بيان فقط لي بيان، تيبقاو يبيعوا لي بيان بيناتهم في هذيك لا زون دو libre-échange وهبطوا droit de douane ولا ينقصوا droit de douane. هذه زون دو libre-échange. شنو هي l'union douanière؟ هي ان هاد السته هادو غادي اوتوريزيو دول اخرين يجيبوا السلعه ديالهم يبيعوها في هاد الست دول، ولكن غيتفقوا كاملين ينقصوا لهم ضوء الدوان ولا يفيكسي لهم ضوء الدوان واحد. مثلا عندك 3 دول، المغرب، تونس، الجزائر. هاد 3 دول اتفقوا على انهم يبيعوا لبعضياتهم وينقصوا ضوء الدوان. الا جات السعوديه بغات تبيع للمغرب غتخلص ضوء الدوان، غتخلص 30 مثلا، ولا جات السعوديه لتونس غتخلص 50، ولا جات الجزائر غتخلص 60. الى هاد 3 دول الجزائر وتونس والمغرب اتفقوا على ان السعوديه تخلص 3 دراهم فقط، راه داروا ce qu'on appelle une union douanière. Donc c'est quoi une union douanière? C'est lorsque certains pays se mettent d'accord à fixer les droits de douane pour les autres pays étrangers. خالد شافير، واش يمكن ديروا معنا اكزامبل ديال السانتيز في ليكولوجا؟ غنديروها سيدي، غير دخل تابونا في لي شين وغتلقى داكشي اللي بغيتي. عبد الحميد بيست تيتشر، الله يعزك اخويا عبد الحميد. ما نقدرش ندخل للكونت ديالك باش نعرفك شكون، ولكن الله يعزك اخويا. ان شاء الله باك 2020 مونسيون ان شاء الله عديتها. Bonsoir monsieur, s'il vous plaît, j'ai besoin des informations à propos de l'actualité des marchés pétroliers et son impact sur notre situation. دخلي على سوينغا اختي، دخلي على سوينغا تشوفي هادشي كامل. سوينغا كيعطي لاكtualité ديال هاد اللعيبات دو من الصباح، ما كاينهاش سوينغا من الصباح على كيبقى يدور. استاذ ممكن تخدم معنا دي كاد سانتيز اورغاف ايكو بالنسبه اخويا؟ راه يلاه جاوب لك. فوالا
هادشي اللي كاين جو بونس. دونك اصلا باقا لنا غير واحد 5 دقائق ونفاريوها. سي فوز افي دوطخ كيستيون راه مازال غنديرو دوطخ لايف، يعني غير كونوا هانيين من هاد القضيه هادي. نقدروا مثلا غدا نديروا معكم اللي بعد غدا على حساب انا فيما غيكون لايف راه غنلونسي وغنقول لكم راه الوقيته اللي غندير فيها اللايف. يعني معكم جمعوا لي عباد الله وجمعوا لي كيستيون ديالكم حتى همايا وجيو مرحبا بكم. فوالا مسيو لا بقات كورونا جوسكا موا 6 غتولي الي بلونش. لا نسى خويا ونسقبل هاد اللقطه واخا طربق السما مع الارض غتمشي دوز الامتحان واخا يدوزوا لكم فهمتي في تيران واحد في جيت كورنير وواحد والله لا. فوالا هادشي اللي كاين. شكرا للسياسي اللي خدينا من وقته وخدينا ليه من جهدو وخدينا ليه وضاربنا معاه باش يجي الصراحه. راه كنا دايرين معاه مع 9 وفرف لينا مع 9 وجا حتى ل 10 وبزز بالجا راه كتشوفوا فيه باقي فهمتي. ما مساليش لينا غيرجع دابا يقدر شوف غيرجع دابا يكمل لكم مع التلاميذ راه خدامين. كان كيدير دي فيديو. هذاك الشيء اللي كاين. كان كيدير دي فيديو. شوفوا بوغ لا بروميير فوا غنوريكم لو سكري ديالي انايا. لو سكري فين كندير لي فيديو. تبع معايا مزيان باش تشوف. غادي نحط لكم فيديو من بعد في لي كوليس. تبع معايا باش تشوف فين كندير لي فيديو. انا شوف شنو هي الكوزينه. شوف ها الطابلو فين كندير لي فيديو. شوف طبعا شحال كنزيد لك لي غاج واللعيبات السياح. هاد اللايف هذا راه نحطوه في لاشين يوتيوب. راه غنتيليشارجيه كامل ونحطوه في لاشين يوتيوب. يعني الا كنتو مازال ما تفرجتوش ولا ما كيسيون نونسيو لكم هنايا في الانستغرام. تابوناو في لي دو شين مول ليكونومي واحمد النوري. بارطاجيو مع صحابكم. دخلوا لي فيديو بارطاجيو مع صحابكم. اي واحد ايكونومي بغيتو تدخل لهاد لي دو كونت ياسين كويس واحمد النوري ان شاء الله. خير كلشي غينجح هنايا. كلشي غينجح. كونوا هانيين هاد القضيه هادي. غير تبعوا الفيديوهات. غادي نخدموا معكم امتحانات وطنيه دو ا ا زد. مازال الخير جاي.